هنيجي بقى لتصريح انا بعتبره تصريح مزلزل للكرة المصرية، عمل ضجة كبيرة جدا في الوسط الرياضي، سواء كان للنقاد ولا للإعلاميين ولا لفئات الشعب المختلفة. التصريح ده يا جماعة هو تصريح الكابتن حسين لبيب، وطبعا ده رئيس نادي الزمالك. قال ايه الكابتن حسين لبيب؟ قال في احدى اللقاءات التلفزيونية ان نادي الزمالك هو اكبر قلعة رياضية في مصر. طب هو الراجل كده اخطأ يعني؟ هو الراجل قال معلومة غلط؟ هو الراجل ارتكب ذنب؟ لقينا بقى القنوات الفضائية والزملاء الإعلاميين والنقاد ازاي يطلع رئيس نادي الزمالك ويقول ان اكبر قلعة رياضية في مصر هي نادي الزمالك. اشمعنى الزمالك؟ ما احنا عندنا النادي الاهلي واخد بطولات اكتر من نادي الزمالك